رجل اعمال دار جريمه، دار جريمه، الا ديتو للسجن وعنده الشركة فيها 200 واحد، غادي تطيح ديك الشركه، غادي تنتهي. عنده شيك بدون رصيد، غادي يدير السجن، ما يتخلص حتى شي شيك هذاك ولا اللي جاي يجي من بعد. ولكن حتى دير ليه واحد bracelet électronique، تنقول ليه غادي تمشي من الدار للخدمة ديالك، للمكتب ديالك. في l'ordinateur عند الشركة والمؤسسة اللي متبعة تيبان ليها بالرقم ديالو غادي كيتمشى. الا خرج من هذاك الخط اللي عطاه القاضي كيردو للحبس ديك الوقت. عندنا مثلا واحد الشخص كيعتدي على الزوجة ديالو، كيضربها، قلنا له ما تبقاش تمشي للدار تنحلوا هذا المشكل. كنديروا له bracelet électronique باش غير كيقرب للدار كتبلغوا لانه كيجيو، تيبان بانه غادي الاتجاه ديال الدار ديالو. انا هذاك شكون كيعيط للامن، كيمشيو الامن بسرعة باش يعتقلوه. الان لقينا كاع وسيلة اخرى عطوها لنا واحد الشركة، واحد الاله صغيرة صغيرة تحسبوها بشي 10 دراهم في النهار، كديرها المراة في جيبها ولا في ال sac، الا شافت الراجل ديالها كيعتدي عليها او الشخص كيعتدي عليها كتضغط عليها مباشرة، الشرطة تعرفها فين كاينه وكيجيو ديك الساعات. كذلك ممكن نمنعو يمشي لاماكن معينة، بحال يمشي لدارو، يمشي لمكان الجريمة، وراه في حتى دير له ال bracelet électronique راه تيبان لك فين غادي وفين جاي. السجن الجزئي، يدخل السجن واحد المرحلة، خصنا نفكروا انه يمشي مثلا، يمشي في النهار يخدم وفي الليل يجي السجن، الى غيرها من الوسائل. السجن ديال نهاية الاسبوع، بغينا نشجعوا نمشيو اكثر. انا كنت زرت شي دولة وقيل بان القاضي كيحكم على شي واحد بالسجن، تجلس معاه في المكتب كيتفق معاه امتى بغى يدوز السجن، تقول واش دوزو في شهر اوت ولا دوزو في شهر سبتمبر. علاش؟ باش يدير له بلاصة في السجن ما يتزاحموش، وباش كيسهل له في حياته انه يقضي العقوبة ولا ما تاثر له في حياته.